تعملي رز بلبن زي اللي بتشتريه من بره، ده انا هخليكي تعملي رز بلبن زي اللي بتشتريه من بره ويشرفك قدام جوزك وعيالك. بس الاول ما تنساش نعمل اكسبلور ولايك، واللي ما عملش متابعه يعمل متابعه. يلا بينا يا نجوم الكوكب. معلومه قبل ما نبدا، كيلو اللبن بياخد 200 جرام رز. ميه بتغلي وهنزل بالرز بتاعي، والناحيه التانيه هنرفع اللبن على النار. هتقول لي بقى ليه ما سويتش الرز في اللبن؟ هقول لك عشان الرز مع ما بيستوي اللبن ده بيكون اتبخر، فبتكون الكميه قلت. واول ما اللبن يغلي هحط كيس فانيليا. اجيب طبق بقى وانزل بكيس كريم شانتيه وميه حبه حبه بقى لحد ما يتقل. بعد ما ضربته بقى هنزل بنصه هنا، والنص التاني هشيله واقول لكم هنعمل بيه ايه في الاخر. ده شكل الرز بعد ما استوى. هنزل بيه هنا كده بقى. هنزل كمان بكوبايه سكر، ولازم تفهموا ان السكر ده حسب الرغبه. بصوا دول معلقتين من النشا بقى انا دوبتهم في ميه، وهنزل بقى واربط الرز بلبن بتاعي. اقول لكم ان هو شكله روعه جدا جدا. بصوا هجيب اي حاجه من دي بقى الفخار ده عشان تخش الفرن. هبتدي ان انا اعبي كده واحده واحده. هنزل بقى في الاطباق بتاعتي بكل واحده كده بمعلقه كريمه. بعد كده هدخلهم الفرن لمده دقيقه. عايزك بقى كده تقرب معاه وتشوف الحلاوه والجمال. بص ده اللي بفرن وده اللي من غير فرن. اكسبلور بقى، وادعموني بشويه مشاركات كده يا حبايب قلبي عشان اقول لكم كل الاسرار. اكسبلور ولايك ومتابعه.